الأشخاص المناهضين للعنصرية هن نفس الأشخاص اللي عم يدعوا للعنصرية. فمثل ما بنعرف إنه العنصرية إنك تميز فئة من البشر على أساس عرقهم أو ديانتهم وإلى آخره. ودعاة الإسلاموفوبيا هن بيتصنفوا على أنهم عنصريين، لأنهم هيك عم يميزوا فئة من البشر على أساس ديانتهم. طيب شو هي الإسلاموفوبيا وكيف وشلون وإيمت بلشت هالظاهرة بالظهور؟ خليكم معنا بعد الفاصل لنشرح ونحكي ونجاوب على الأسئلة. أهلا وسهلا فيكم من جديد. نحن حكينا عن داعمين الإسلاموفوبيا، بس شو هي الإسلاموفوبيا؟ الإسلاموفوبيا بشكل عام تعني العداء والكراهية للمسلمين والخوف منهم، والناس اللي بيدعموا هالظاهرة بيحملوا معهم خطاب الكراهية ويبلشوا ينشروا بين العالم ويضحكوا عليهم ويكذبوا عليهم. طيب إيمت بلشت هالظاهرة بالظهور؟ هلا كمصطلح بلشت عام 1923، لكن الإسلاموفوبيا بحسب باحثين إنها موجودة من زمان. كمثال على ذلك الحملات الصليبية. بالحملات الصليبية كانوا يبرروا أفعالهم بحجة الخوف من المسلمين وأنه هن خطر علينا وعلى حياتنا والكذب اللي يزي منه. لكن مثل ما قلت ما كانت معروفة بنفس المصطلح وإنما بمعنى مشابه له. طيب كيف انتشرت هالظاهرة بكثرة بآخر 20 سنة؟ رجعت هالظاهرة للانتشار من بعد حادثة 11 من سبتمبر، وكتروا الناس الداعمين لهالظاهرة. وطبعا الإعلام الغربي كان له الدور الأكبر بنشر هالظاهرة والتلاعب بعقول البشر، وانتشار هالظاهرة أثرت على التماسك الاجتماعي بدول ومدن متعددة الأديان. طبعا إذا لاحظنا أن 90% من الناس الداعمين لهالظاهرة سبب دعمهم أنه هن بينتموا لغير ديانة، فبالتالي دافعهم دافع عاطفي بيعتمد على النفاق والكذب، مو دافع عقلاني. فلهالسبب الحكي والنقاش معهم نقاش عقيم، لأنه إذا كان الأمر عاطفي بيعتمد على النفاق والكذب فأنسى أنك تحاول تقنعهم برأيك، لأنه هن بالأساس ما بدهم يسمعوا لك ومساكين أدنيهم. طيب هل في حل لهالمشكلة؟ هو الصراحة أنا كمان بدي أنه يوجد حل لهالمشكلة، فاللي رح أقدمه هلأ مجرد فكرة بجوز يكون لها تأثير وبجوز لا. وأنا فكرتي بتعتمد أنه نورجي للعالم أخلاق المسلمين الحقيقية عن طريق أفعالهم وسلوكياتهم. وبما أنه الإنترنت ووسائل التواصل الاجتماعي منتشرة كتير، فلازم نستغلها ونبين للعالم كيف هي أخلاق المسلمين، وكيف أن الإسلام دين محبة وتسامح، مو دين عنف وقتل مثل ما هن بيزعموا وبيتهموا. طبعا وصلنا معكم لآخر الحلقة، بتمنى تكون الحلقة عجبتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.